اللهم أنت الملك لا إله إلا أنت. اللهم أنت الملك، أنت الملك لا إله إلا أنت. أنت ربي وأنا عبدك، أنت ربي وأنا عبدك. ظلمت نفسي واعترفت بذنبي، فاغفر لي ذنوبي جميعا، فاغفر لي ذنوبي جميعا، فاغفر لي ذنوبي جميعا. إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت، إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. واهدني لأحسن الأخلاق، واهدني لأحسن الأخلاق. لا يهدي لأحسنها إلا أنت، لا يهدي لأحسنها إلا أنت. واصرف عني سيئها، واصرف عني سيئها. لا يصرف عني سيئها إلا أنت. لبيك وسعديك، لبيك وسعديك، والخير كله في يديك، والخير كله في يديك، والشر ليس إليك، والشر ليس إليك. أنا بك وإليك.